المسؤوليات. الله سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين هل أتاك حديث الغاشية وجوه يومئذ خاشعة عاملة ناصبة تصلى نارا حامية تسقى من عين آنية ليس لهم طعام إلا من ضريع لا يسمن ولا يغني من جوع وجوه يومئذ ناعمة
لسعيها راضية في جنة عالية لا تسمع فيها لاغية فيها عين جارية فيها سرر مرفوعة وأكواب موضوعة ونمارق مصفوفة وزرابي مبثوثة أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت وإلى السماء كيف رفعت وإلى الجبال كيف نصبت وإلى الأرض كيف سطحت فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر إلا من تولى وكفر ويعذبه الله العذاب الأكبر إن إلينا إيابهم ثم إن علينا حسابهم الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر سمع الله لمن حمده الله الله أكبر الله أكبر الله أكبر السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر
تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى. وقال النبي صلى الله عليه وسلم إن لكل قوم عيدا وهذا عيدنا، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم ونفعنا وإياكم بالآيات والذكر الحكيم إنه تعالى جواد كريم ملك رؤوف رحيم ورب حليم. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين، خصوصا على أفضل البشر بعد الأنبياء بالتحقيق أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق رضي الله تعالى عنه، وعلى مزين المنبر والمحراب أمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه، وعلى كامل الحياء والإيمان أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان رضي الله تعالى عنه، وعلى أفضل البشر بعد الأنبياء وعلى مظهر العجائب والغرائب أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب رضي الله تعالى عنه، وعلى الإمامين الهمامين سعيدين الشهيدين سيدنا الحسن والحسين رضي الله تعالى عنهما، وعلى أمهما سيدة النساء رضي الله تعالى عنه سيدة النساء فاطمة الزهراء رضي الله تعالى عنها، وعلى عميه المكرمين بين الناس سيدنا حمزة والعباس رضي الله تعالى عنهما، وعلى الستة الباقية من العشرة المبشرة، وعلى سائر الصحابة والتابعين رضوان الله تعالى عليهم أجمعين. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولأساتذتنا ولمشايخنا ولجيراننا ولمن له حق علينا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. آمين برحمتك يا أرحم الراحمين، والحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله تعالى أعلى وأولى وأعز وأجل
Het is Eid, het is Eid Mubarak, ja Eid, het is Eid Mubarak. Iedereen is vrolijk, iedereen is blij. Eid Mubarak voor jou en mij. Het is Eid, het is Eid Mubarak, ja Eid, het is Eid Mubarak. Iedereen is vrolijk, iedereen is blij. Eid Mubarak voor jou en mij. Vandaag gaan wij het Eidfeest vieren. We gaan het huis heel mooi versieren. Slingers en ballonnen hangen aan de muren. We geven nog wat lekkers aan de buren. Het is Eid, het is Eid Mubarak, ja Eid, het is Eid Mubarak. Iedereen is vrolijk, iedereen is blij. Eid Mubarak voor jou en mij. Het is Eid, het is Eid Mubarak, ja Eid, het is Eid Mubarak. Iedereen is vrolijk, iedereen is blij. Eid Mubarak voor jou en mij.
is tijd om naar de moskee te gaan. We trekken onze mooiste kleren aan. Het is tijd om cadeautjes uit te delen. Gezellig met elkaar leuke spelletjes te spelen. Allerleukste tijd van het jaar. Eid brengt ons allemaal bij elkaar. Eid brengt ons liefde en geluk. Deze mooie dag kan niet meer stuk, want het is Eid. Eid dus Eid Mubarak, ja Eid. Eid dus Eid Mubarak. Iedereen is vrolijk, iedereen is blij. Eid Mubarak voor jou en mij. Allerleukste tijd van het jaar. Eid brengt ons allemaal bij elkaar. Eid brengt ons liefde en geluk. Deze mooie dag kan niet meer stuk, want het is Eid. Eid dus Eid Mubarak, ja Eid. Eid dus Eid Mubarak. Iedereen is vrolijk.